واجرع المر مستعد، بس الحكيته علي لو موت ما جرعة. اشقد بي غصة وعتب، وهنا كل الحكي عارض بزردومي، ومو طبعي اشكي البشر. انا من طب للصحن ما اسولف همومي، بس انا بي الغلط، بس يا اخي بي الغلط، وصلتك المرحلة تختار لهدومي. تدري على مودك زعلت نص الناس، عايف وجوه ولايتي وهاملها، طالع لكسرة عود مني تخليه تبلغ ضميرك هاي. ما تسون اسكت ما اعاتب، وصبر الروح واصبر على المصايب، منكم قاطع الياس تمشون بحكي الناس، ضيم المر علي بي غربلتكم، ما تسوون واحد يتعب.